انا هوافق، بس يعني ايه، في حاله واحده. ايه هي الحالة دي؟ ان انت تبقي ام حلقوم. مين حلوم؟ لا، حلقوم دي جبنه بتتجاب من لبنان، انما حلقوم ده الواد اللي انت رميتيه لي طعم كده عشان عارف ان انا حنين واتربط بالعيال. طعم ايه وعيال ايه؟ انا مش فاهمة حاجة خالص. حلقوم ابني اللي انت رمي ايه ده اتجوزت وخلفت كمان؟ لا انا بعمل مقلب، انا بضحك. مفيش حاجه من الكلام ده. بتضحك ايه؟ ما تخلينا نعرف الحقيقه يا ساحة زلقوم. ايه اللي هش؟ خلينا نفهم، عشان لو امه يبقى مصلحه ليك، مش امه مصلحه ليا. اتجوز. ايوه اتجوز يا ست هانم. في ايه؟ خلينا نفهم الحقيقه. ايه في ايه؟ احنا رحنا لمراتاته التنين يا الاولانيين. ابني مين؟ ايوه اتنين، ولسه في 7 نروح لهم كمان، بس دول يدوا ذنبك ايه؟ ده بهلول بيقول اي كلام، بهلول. بركه بركه. في ايه؟ بس دول يدوا ذنبك ايه يا ست الكل؟ وبعدين على فكره، مش انت طلقتيه؟ خلاص سيبك منه. على فكره يا استاذه نرمين، انا ما عنديش مشاكل ان اتضرب، ما عنديش مشاكل في الاهانه عموما، اي نوع من انواع الاهانه انا موافق. يا ابني دي نهار اسود. لا يعني اخري اتضرب بالكرباج بس. يلا يا ابني روح انده للفنان عشان تيجي تفجر البتاعه دي. يلا جهزوا الكاميرات عشان نهار اسود. انت المخرج؟ استاذه نرمين بتقول لكم البريك فين؟ يلا الحاجه بسرعه. انت ايه اللي نيلته دي؟ انا ما عملتش حاجه. ما عملتش حاجه ايه؟ انا شايفك بعيني. ايوه يا كبير. في عرضك يا كبير، تعالى روحني.